السلام عليكم. اليوم الفيديو ديال اليوم غيكون كيضحك. غادي نعرفوا شي بعض البطلات شنو وقع ليهم ملي نشوفوا شنو دار رجالاتهم ملي شدهم الوجع ديال الولاده. وحده قالت انا كنتوجع، هو كيقول لي تخيلي تموتي ونخونك. وحده اخرى كتقول سولاتو اللي في la réception على سميتي وهو يدور عندي قال لي شنو سميتك. واحدة اخرى انا كنموت بالوجع، هو كيدور على واحد ال rond-point كنقول ليه سربي، كيقول لي احنا غاديين وهو راه كيدور غير في ال rond-point. وهذه واحدة اخرى عاوتاني كتقول كنموت بالوجع شوية هو يوقف ونزل عند مول الحانوت وطلع هاز دانونات، قلت ليه هادو لاش، قال لي الفرمليات. هذه واحدة اخرى عاوتاني قالت انا كنت كليت هذيك العشية سباكيتي وهو ما شافنيش، منين كليتها ايوا في الليل دارت ماما الحريره وما عجبتنيش وما شربتهاش، قلت لها راني ما شربتهاش. ايوا فاش مشيت نولد وصيفطوني للمختبر ندير التحليله رديت حاشاكم، هو في بلاصة ما شدني ويعاوني جالس، هو بلاصة ما يشدني ويعاوني جالس كيقول لك قدام الناس علاش كذبتي عليا وقلتي لي ما شربتيش الحريره. نموت بالضحك. هادي وحده اخرى انا كنتوجع وهو شاده هيستيريا ديال الضحك، ولكن لقيت بلي هو ملي كيتوتر وكيتخلع كيعطيها للضحك. ونفس الحاجة وقعت ملي ضرب الزلزال ونفس الحاجة وقعت ملي ضرب الزلزال، حنا بقينا برا الدار وهو عطيها للضحك في الطوموبيل. شوفوا عاوتاني هادي شنو قالت، كنتفكرها كتجيني الضحكة. انا اول ولاده ما كنتش عارفه باللي كطرطق ليك السقيه، ملي حسيت بداكشي نزل مني سحب لي ال bébé كيطيح، بقيت كنغوت عليه، عيط لي l'ambulance حيت السبيطار بعيد مني، كنا غاديين في الطريق وكيضرني الوجع بزاف، كنغوت يا ربي ويقول لي نعم حتى كيسحاب لي كنقول ليه حبي. زعما الواحد فاش كيكون مصدوم ومخلوع والخلعه وجميع الاحاسيس مجموعين صافي كيتخربق الواحد. نشوفوا هادي عاوتاني شنو قالت، اويلي ما تفكرونيش، دخل للطواليت وطول وانا برا كنتسنى قدام الطوموبيل والوجع كيقطع فيا، قال لي حتى انا شدني الوجع. مسكين حتى هو بغى يولد بقوة الخلعة. نشوفوا هادي عاوتاني شنو قالت، انا قال لي مسكين هذيك الساعة علميني بكري من غنجيب لك الاسعاف دابا الجوج ديال الليل. مسكين عند بالو ان ال bébé كيصيفط لك message كيقول لك ماما واحد شوية وانا معاك انا غنخرج. شوفوا هادي عاوتاني شنو قالت، انا كنبكي وهو كيقول لي الصبر حتى الصباح عاد ولدي. دابا الليل ما شعرت براسي حتى طرشت ما حسيت براسي حتى طرشت طرشه مليحة مازال عاقل عليها لدابا. شوفوا هادي قالت بقى تالف مسكين بغى يصوني لصاحبو باش يدينا بالطوموبيل وصونا على ال plombier. هادي وحده اخرى قالت لك طرطقات لي السقيه وعيطت للطبيبه قالت لي سيري نتلاقاو في la clinique، هو فايق مخلوع وكيقول لي ما تخافيش، جاي لبس السروال لبس الشورت مقلوب تيشورت مقلوب، كيقول لي كلشي غيدوز مزيان ما تخافيش. وانا كنشوف فيه عاد مشيت نخوي la vaisselle ونعطي القطة تاكل، خفت يشدوني نولد ونتبقى بالجوع وهو غير كيتفتف. هادي كتقول سلام البنات، انا كانت طرطقات ليا السقيه قبل الوجع مع نط وانا نقول ليه عتقني عتقني، ناض لقى ليا يديه سحب ليه باغا نولد. عاد فاش نضنا ولبسنا وقدينا امورنا غير دخلت لل clinique وهو يرجع ينعس. ما جا طلع الصباح لقاني ولدت وفطرت ونعست. الله يسمح لينا من الوالدين ويرزق كل محروم يا ربي امين. هادي قالت انا فيا واحد الوجع صعيب، هو كيقول لي انت اللي ما كتبغيش تاكلي والو، شربي بعدا غير الماء. انا فين هو، انا فين وهو فين. واخا بكا فاش قالوا ليه راه ولدات بنيه، هو براسو كان تالف ما كان عارف اش يدير ولا اش يقول، كان شي بحال شي حمق. هادي قالت انا في الولادة الاولى تخلع بقى كيبكي ويدعي معايا، وفي الولادة الثانية ضليت بالوجع مني تزيرت بزاف، كنقول له نوض ديني راني مزيره بالوجع، كيقول لي غير زيدي صبري راكي مازال ما تولديش، لا مشيتي غيبقاو غير شادينك غير في السبيطار. في التالي غير مشيت دخلت ولدت في البلاصة، مني خرجت قالتها له sage-femme، بقى مصدوم قال لي صحابني غتعطلي بحال الاول. السيد ولات عنده خبره في هذا الشيء. هذه كتقول انه كان مسافر وطرطقات ليها السقيه، مشيت لل clinique صحة سلام، جا هو مع 5 ديال الصباح لقاني كنبكي، الوجع خفيف، مشى نعس في الطوموبيل حتى ال clinique، حتى في الطوموبيل حدا ال clinique حتى لديك 8، وبدا الاكشن. كيجي يطلع عليا كيسمعني كنغوت، كيرجع يخرج قبل ما يطلع عليا، والا جا وبديت كنغوت كيهرب، ما كيقدرش يشوفني كنتوجع. مشى لل réception قال لهم ولدوها بالفتيح راه كتوجع، ضحكنا بينا العالم. هادي قالت انا اتفقت معاه نهار الوجع والولاده ما يقولها، ما يخبر حتى واحد، يعني ما يقولها حتى شي واحد، نمشي غير انا وياه. مشينا دخلت نولد، تخلع، مشى جاب ليا امه محمد حتى من الجيران. ملي غوت عليه قال لي تخلعت وبقيت كنرون ما فهمت والو، مع العلم الولادة الثالثة يعني فايت نجرب. هادي قالت انها طرطقات ليها السقيه مع الفجر، صلا وقال لي نتسناو شوية تيبان الضو، ضحكت بقات كضحك وقالت لي نتسناو تيبان الراس، داكشي نيت. هادي قالت انا شدني الوجع، بقيت نوضها نوض شدني نوضها نوض شدني وجع، ويقول لي نعسي نعسي يلا تسحرنا. ناري تفكرتها شوية بصدمة، خلاني في الدار لين تجي الوالدة ديالي ولوستي، صونيت ليه حتى فينك، قال لي انا في السبيطار، مشى يولد في بلاصتها. هادي كتقول عاوتاني شدني الوجع وانا باغا نمشي للطواليت، وهو كيقول لي لا غادا تولدي، لا غادا تولدي، وانا ما كنعرفش نقطع المصران. هادي قالت عاوتاني ملي شدني الوجع عيط للاسعاف داني للسبيطار، راجلي مع الخفة اللي فيه والخلعه كنلبس واحد الصباط، داك الصباط ملي تمشى به فوق ال faïence كتزلق، طاح مسكين على راسو، شدتني واحد الهستيريا ديال الضحك وانا فيا الوجع. هادي كتقول انا راجلي يسمح فيا في السبيطار ومشى للدار يصلي بحال زعما ربي ما كاينش في السبيطار. هادي كتقول انا عيطت على خويا مع 4 ديال الصباح قال له اجي اختك باغا تولد. هادي كتقول انا بقى كيقول لي قري ليا واش عمرك سرقتيني، واش عمرك درتي ليا شي حاجة خايبة، ولكن ملي وصلنا شاف فيا واحد الشوفه خاف عليا بزاف حتى هضرت معاه. هو الواحد هو اللي يستغل الفرصة بعدا، يعرف بعدا واش درتي له شي حاجة خايبة ولا لا. ماما عيطات لبابا، هادي كتعاود على امها وباها ما كتعاودش على راسها. ماما عيطات لبابا قالت ليه شدني الوجع، قال ليها سبقيني للسبيطار حتى نلحق هذيك. صافي نحبسو حد هنايا. قولوا لي انا وحده فيهم ضحكاتكم بزاف، وتهلاو في راسكم، ونتلاقاو في فيديو جديد ان شاء الله. bye bye.